عليكم، مرحبا بكم في قناتكم السيك. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لو بريمير شابيتر نتاع نتاع الموديول شيمي اورغانيك فونكسيونيل اللي هو نتاع اس ام سي 5 اللي هو شابيتر نتاع لي زامين. الوغ لي زامين هما واحد لي كومبوزي ازوتي اللي تيخرجوا انطلاقا اللي تنستخرجوهم انطلاقا من الامونياك باغ واحد لا رياكسيون دو سبستيتيوشن. المهم هنا تنسبستيتيوشن ان هيدروجين تنسبستيتيو واحد هيدروجين ولا plusieurs hydrogènes par واحد الجروبمون alkylé ou bien aryl. Alors شنو هو les composés aryl هما les composés aromatiques. Alors في هذه الحالة on distingue trois classes نتاع ليزامين. Alors عندنا ليزامين primaire. Alors ليزامين primaire هو ملي تيكون من تنسبستيتيو ان سول ار، من تنسبستيتيو ان سول راديكال اللي هو ار. دونك هذاك لازوت تيكون ليه لواحد الجروبمون الكيلي اللي هو ار ولا اريل. بالنسبه للامين سكوندير هو من تيكون هذاك لازوت ليه لواحد دو جروبمون الكيلي اللي هما ار1 و ار2. ولامين تيرسيير هو داك لازوت اللي تيكون ليه لواحد 3 جروبمون الكيلي اللي هما R1 و R2 R3. و bien sûr R1 و R2 R3 sont bien sûr يكونوا différents de H. Alors هنايا il existe plusieurs séries تاع ليزامين. Il y a l'isamine cyclique, acyclique pardon, ou il y a l'isamine cyclique ou bien aromatique. Alors l'isamine acyclique هو من تتكون عندي هذيك لاتوم تاع لازوت اللي هي لواحد جروبمون كيدير الكيلي. اشنو هما لي زالكيل عندك؟ هما CH3 هما ميتان ايتان بروبان بوتان اكسيتيرا تيرسيوبيتان. هادو تيكونوا اسيكليك. بحال عندنا هنايا هذاك لامين اللي هي لواحد CH3 اللي هو لو ميتانامين. لو ميتانامين هنايا اللي هو CH3 NH2. هذا سي ان امين كيدير بريمير. وعندي في الحالة الثانية اللي هو NH عندي هنايا هذه لا نومونكلاتور راها باينه اللي هو ان ميثيل ايتانامين. هذا هو لا نومونكلاتور ديال هذا لو كومبوزي هذا. وبيان سور هذا راه سي ان امين كيدير سكوندير. الوغ دابا غادي نشوفوا هذوك لي زامين اروماتيك. الوغ لي زامين اروماتيك هما داك عندي داك لازوت تيكون ليه لواحد الجروبمون اروماتيك. في هذه الحاله عندي اكزومبل اللي هو لانيلين تيكون عندي هذاك NH2 داك لامين اللي هي لواحد الجروبمون بحال في هذه الحاله اللي هي لواحد الفينيل. هذا هو لانيلين كي ان امين اروماتيك. الوغ دابا غادي نشوفوا لاسيديتي ولا بازيتي تاع لامين. منين جات هاد لاسيديتي وهاد لا بازيتي ديال لامين؟ الوغ بيان سور هاد لي زامين سو سون دي باز دو لويس. علاش سو سون دي باز دو لويس؟ حيت اون باز دو لويس نعاودو نذكرو بها un rappel. Alors une base de Lewis c'est une base qui possède un doubli libre. والامين راه عنده دوبلي ليبر انطلاقا من لازوت راه فيه واحد دوبلي ليبر. هو داكشي اللي قلنا هنايا. دونك هنا في هاد الحاله سي اون باز. ولا باز شنو تدير؟ تتاغاشي ليا واحد الاش. دونك هنايا بحال هاد لا رياكسيون عندي هنايا لو ان هاد لو دوبلي libre il va attaquer هاد ال H هذا pour que هاد Cl- va être éliminé pour nous donner هاد لو كومبوزي هذا اللي هو N ديال واحد R H وهنايا بلس وهنايا عندنا هنايا Cl- تعطينا بيان سور واحد لاسيد كونجوغي. الوغ رومارك. الوغ بالنسبة لليزامين اليفاتيك تيكونوا بلو بازيك كو ليزامين اروماتيك. علاش؟ حيت ليزامين اروماتيك هذاك لو دوبلي ليبر ديالهم ما تيكونش ديسپونيبل. علاش؟ حيت تيدخل في لا كونجيغيزون، يعني تيدير واحد لا كونجيغيزون، يعني داك لو دوبلي ليبر il participe à la conjugaison. داكشي علاش هذاك لو دوبلي ليبر نتاع لازوت بالنسبه لامين اروماتيك تيكون انديسپونيبل، بينما في ليزامين اليفاتيك تيكون ديسپونيبل. Donc l'amine aliphatique tu connais plus basique que les amines aromatiques. Alors d'abord غادي نمروا لا سانتيز نتاع لي زامين. الوغ باش نخرجوا لي زامين باش نصنعوا هذوك لي زامين في لا سانتيز اورغانيك تنستعملوا دو رياكسيون.
soit la substitution nucléophile, soit la réduction. Alors, بالنسبة la substitution nucléophile, تنديروها انطلاقا من l'amoniac مع واحد الكومبوزي، واحد لا ريجينور d'alkyle اللي هو RX. Alors, أول réaction تاع هاد la substitution nucléophile غادي نشوفو la synthèse تاع ليزامين انطلاقا من l'alkylation d'Hoffmann. Alors, il s'agit هنايا c'est une réaction de type SN2. Substitution nucléophile d'ordre 2. هنايا عندي هنا l'ammoniac مع le RX هنايا شنو تعطيني. Alors le double libre نتاع هاد l'ammoniac نتاع هاد l'azote هذا il va attaquer هاد R pour que هاد X moins هاد X هذا بتإليمينا حيت X قلنا c'est un bon groupement partant. تعطينا le N plus H3 وهنايا R moins R وهنايا X moins. مزيان. وعندي هنايا NH3 تنضيفو عاوتاني l'amoniac. Alors l'ammoniac في هاد الحالة شنو غادي يدير؟ bien sûr l'ammoniac c'est une base, donc la base شنو بتدير؟ بطير ليها واحد ال H, donc il va attaquer H من هنايا pour nous donner l'amine qui dit هنا c'est un amine primaire plus هاد le composé هذا اللي هو X moins N plus H4. Alors bien sûr هاد la méthode هادي راه n'est pas bonne. علاش؟ حيت تنحصلوا على plusieurs mélanges نتاع ليزامين، تنحصلوا على ليزامين primaire secondaire tertiaire plus غادي نشوفوا le sel d'ammonium quaternaire. ها هما هادشي اللي كنا هضرنا عليهم دابا شويه. قلنا ملي تحصلوا على داك لامين بريمير راه عاود تيتفاعل ليا مع واحد l'halogénure d'alkyle. Donc هاد N va attaquer هاد R و هاد X moins غادي تإليمينها pour nous donner هاد الكومبوزي هذا اللي هو R2 N plus H2 X moins. عاود تاني تيجي l'amoniac. هاد l'amoniac اشنو تيطير ليه واحد H من هنا، تعطيني هنايا l'amine secondaire plus le X moins NH4 plus. عاود تاني هنايا من تنحصلوا على هاد l'amine secondaire تيتفاعل ليا مع RX. هاد N هذا هاد لو دوبلي ليبر نتاع ان با اتاكي هاد ار و اكس تتمشي في حالات بور نو دوني هاد لو كومبوزي هذا. من بعد تنضيفو لامونياك، هاد لامونياك فا اتاكي هاد اش هذا وهاد لا ليزون تتمشي لعند ان تعطيني لامين تيرسيير بلس اكس موان ان اش 4 بلس. عاود تاني هاد لامين تيرسيير بلس ار اكس. هاد لازوت هذا il va attaquer هاد R هذا و X moins و X تإليمينا pour nous donner le sel d'ammonium quaternaire. Donc la réaction fait plusieurs produits secondaires. Donc داكشي علاش انايا خاصني نحصل على داك لا سانتيز نتاع لامين بريمير تنحصل عليه ولكن بواحد لو روندمون كيدير تري فيبل. علاش؟ حيت باش نحصل على واحد لو روندمون كبير نتاع لامين بريمير ما خاصوش يكون عندي واحد الميلونج رياكسيونيل، واحد الميلونج نتاع دي برودوي سكوندير. خاصو يكون عندي ان سول برودوي ولا حتى دوك لي برودوي سكوندير خاصو يكونوا قلال. دونك داكشي علاش هاد لا رياكسيون ني با بون. ولكن كاين واحد لا ميثود باش نقدروا بهاد لا رياكسيون دوفمان باش نقدروا نحصلوا على واحد الغوندمون كبير نتاع لامين بريمير، هي انه خاصنا نستعملوا داك واحد ليكسين تاع لامونياك. في هاد الحالة هذاك لو روندمون تاع لامين بريمير تيكون كبير، وهذه هي اللي شرط ليها في لا غومارك. الوغ دابا غادي نشوفو لا رياكسيون دو غابرييل، وهاد لا رياكسيون دو غابرييل حسن بزاف من لا رياكسيون دوفمان. الوغ هاد لا رياكسيون دو غابرييل permet de préparer seulement ou exclusivement l'amine primaire. الوغ عندي هاد لو كومبوزي هذا مع l'ammoniac à chaud avec une température qui est de 300 degrés C va nous donner le produit. Alors après تنديرو le K2 CO3. Alors le K2 CO3 اللي هو le bicarbonate de potassium.
الوغ عوض هاد اش تنعوضوه بكا، عوض اش نعوضوه بكا بلس، عوض اش بلس تنعوضوه بكا بلس. دونك في هاد الحالة تعطيني ان موان كا بلس، ها هو تعطيني ان موان كا بلس. من بعد تنضيف ليه لا لو جونيور دالكيل اللي هو ار اكس. الوغ هنايا هاد ان موان il va attaquer هاد ار، وهاد x t'élimine حيت قلنا x c'est un bon groupement partant pour nous donner le nr هنايا. من بعد تنضيف OH moins pour nous donner هاد le composé هذا plus l'amine اللي هو l'amine primaire.